خلاص صلي على النبي، صلي على النبي. ثواني هات حته عجينه، صلي على النبي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده عملنا بقى البسكويت مع بعضينا. طبعا احنا داخلين على الشتاء ومحتاجين بقى نقوم الصبح كل يوم عايزين نجيب فينو ونجيب بسكويت، قراقيش، اي حاجه من الفرنه. طبعا عندنا متوفر دقيق البيض. عملنا مع بعضنا البسكويت. بصوا يا حبايبي البسكويت بتاعنا، البسكويت القشا بتاع البسكويت بتاعنا ناشف زي بسكويت الفران واحسن. المقادير بتاعتي النهارده يا حبايبي، انا عندي 3 كيلو دقيق. دي الحلويات او دي تكون انت مثلا واثقه في الجوده بتاعته. وعندي 12 بيضه، 3 وربع سمنه على نص كوبايه زيت زيتون. يبقى كده المقادير: سمنه على زيت 4 الا ربع. عندي 7 كوبايات ونص سكر منخول، كوبايه ونص لبن. عندي نشادر 3 معالق، معلقه الاكل ممسوحين، 3 برضو نشا، وده حسب الرغبه بس بيخليها مقرمشه، انا بنحبها ناشفه. عندي كيس تانج برتقال، طبعا فانيليا، ريحه البسكويت، معلقه صغيره ملح، 3 معالق بيكنج باودر نفس معلقه الاكل اللي انا معايره بها النشا اللي معايره بها النشادر. هنزل بالسمنه بقى في العجان، واللي ما عندوش عجان بالمضرب. هنزل بالسكر، اعمل السكر في السمنه بالاسباتيلا عشان ما يبهدليش الدنيا. بدخله بس ببعضيه كده عشان اول ما احط البتاع ما يبهدليش الدنيا. كده نضرب السمنه مع السكر لحد ما يبقى كريمي، وبعدين ننزل بالبيض. كده خلاص السكر بتاعي داب خالص، بقى كريمي اهو، السكر كله خلاص داب. هنزل بقى بالبيض، ننزل بيضه بيضه كده. طبعا من اول بيضه لازم نحط الفانيليا، معلقه فانيليا صغيره. ننزل تاني واحده تاني، نسبه 2 برضو مش هيعمل حاجه. هنزل بقى واحده واحده كده لحد ما اخلص الكميه بتاعتي. هننزل بنص كوبايه الزيت، ريحه البرتقال. هنزل بقى بكيس التانج اللي معايا، دي طبعا نخلاه. كده هنخل البيكنج باودر، النشا، كل المكونات الجافه بتاعتي هنخلها، الملح. طبعا انا ما حطيتش الدقيق كله، انا سبت منه حبه عشان مش عارفه برضو نوعيه الدقيق بتاعتي. هقلبها كلها ببعضيها. ننزل بقى بالمكونات بتاعتنا، بسم الله الرحمن الرحيم. سباتيلا بقى الم كله ده. بقى انا عندي كوبايه ونص لبن، احط النشادر واللبن بتاعي دافي زي دمع العين. لو بره التلاجة مش محتاجه ان انت تسخنيه، بس انا كان في التلاجة دفيته. هلم بقى العجين بتاعي لم، مش هعجن. يبقى البسكويت بتاعي كده هلمه لم من تحت لفوق.
كده انا هحتاج حبه الدقيق اللي انا حيشاهم، مش هحطهم كلهم، هحط منهم برضو. لزق لسه. هحط بقى الشقات الدقيق اللي قاعدين. يبقى مقادير كده بالظبط، مش محتاجه اي حاجه. انا هحط الصراحه 3 معالق لبن بودره، وده حسب الرغبه، كل كيلو هحط له معلقه. هشيل المعلقه واضطر انزل ايه. ما حطيتش اي حاجه تاني غير المكونات بتاعتي. خلاص هي كده طلعت من ايدي، طلعت من الطبق. هنقولها في طبق اصغر. بس حبايبي ده الطبق نضيف اهو كده. بقول بقى مولع الفرن بتاعي واحضر الصاجات. انا هاخدها تحت التكييف. انا كنت هحطه تحت التكييف، بعد كده لما حطيته في الطبق الصغير حطيت له ورق استرتش ورحت مدخلاه التلاجة عقبال ما جهزت الصاجات بتاعتي.